هل تعلم يوجد نوع من قناديل البحر لا يموت أبدا؟ هل تعلم يمكن للقطط أن تصدر أكثر من 100 صوت مختلف؟ هل تعلم لا تتوقف أذن الإنسان عن النمو طوال الحياة؟ هل تعلم تمتلك بعض أنواع الأسماك أعضاء كهربائية تستخدم للصيد أو للدفاع عن النفس؟ هل تعلم تقتل أسماك القرش أقل من 10 أشخاص كل عام، بينما يقتل الإنسان نحو 100 مليون سمكة قرش كل عام؟ هل تعلم يعتبر بحر البلاستيك في المحيط الهادئ أكبر منطقة للنفايات البلاستيكية في العالم، ويقدر حجمه بما يعادل 3 أضعاف حجم فرنسا؟ فضلا وليس أمرا، اعمل متابعة.